حبوباتي الغاليات، كي راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. خرجتكم اليوم معايا ديروا معايا جولة هنا في الفخار. كنا عند خالتي انا وماما، هي قالت لي يلاه نضربوا دوره هنا نشوفوا واش كاين واش ما كاش. كان خاصها هذوك الطواجين الصغيرين هذوك اللي يديروا فيهم زيت الزيتون. هي قالت لي نروح نشري وحده. صورت معاكم هكا بعض اللقطات تشوفوا، mais الثمن ما تسقسيونيش البنات، لخاطر même انا ما على باليش شحال يديروا، خاطر والله ما سقسيت شحال ال prix تاع ال supérette وهاد الغرافه وكاع. عنده كل خير ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني اللي يبغي الصوالح هادو تاع الفخار كلشي كاين. هيا ضياء كان غير يدور ويشوف. ماما بغات تشري كي من هادو الصغيرين، دات وحده. هيا صورت معاكم. شوفوا هذا تاني في الابيض والازرق كي شابين، يعني غير اللي تشوفيه تقولي هذا. والثمن تاعهم خياتي ال supérette كاين تاع 150، 200، 300، يعني انتيا ودراهمك. كيما هاد الغرارف normalement داير لهم 20 mille، الا ما خفت ربي يكذبني. هادوك الطواجن الصغار ماما شراتها 20 mille هاد الصغار، واللي تكون شوية كبيرة دير 25. شوفوا هذا تاني شباب، هاد ال couleur راه tendance وكل خير كاين، خص غير الدراهم هذا مكان. المهم انا صورت معاكم غير هكا شوية شوية تشوفوا معانا تتمنظروا معانا. ونقول لكم خياتي اللي وصلت معنا لهنا ما تنسيليش هذاك ال j'aime وخلي لي هذاك التعليق، ونقول لكم ربي يحفظكم وربي يخليكم. كاع اللي دخلتوا عندي جداد نقول لكم مرحبا بكم. وهنايا راني في الدار، فوت لل boucher شريت شوية كفته وشريت الفرماج تاني. بغيت ندير العشاء كراتان، عندي شحال ما درت لهمش كراتان، وانا نخدم البنات بهذا الفرماج تاع شيدار، جاي بنين وبالخف يذوب. هيا قليت حبه تاع البصل نقليها مليح مليح، من بعد نزيد لها حبه طوماطيش، تبغي تربيها تبغي تقصيها غير هذاك شوية شوية كما نقولوا. ومن بعد زيدي الكفتة اللي عندك تاع الخروف تاع البقري تاع الدجاج تاع الغزال تاع القنين اللي كان عندك اختي ديريه. هذه هي، انا شريت تاع الدجاج، هيا رايحة نديرها. وقليت البطاطا، دوك البطاطا نقليها في جهة وانا راني نخدم هنايا الكفتة في جهة. وتاني من بعد كي نكمل مع هادو نروح ندير البيشاميل. المهم قعدوا معنا باش تشوفوا الوصفة كاملة مكموله. هنا ندير les épices الخاص بالدجاج، ندير الفلفل، ندير شوية تاع سكينجبير والملح، هذا مكان اختي. وديري مغرف تاع طوماطيش قوطي. من بعد كاع في التالي كي تقلي هادو كاع مع بعض تزيدي قيس نص كاس تاع الماء، هي وتخلي كلشي يطيب مع بعض، ومن بعد تطفي عليه. على بالي كاع تعرفوا طيبوا، كاع تعرفوا ديروا الوصفات. انا نبغي نشارك معكم غير واش نطيب في داري لوليداتي، هذا ما كان خياتي. نبغي نشارك معكم ونبغي نعطيكم هكا فكرة، كاش وحده تالف لها العشاء تالف لها الفطور، بالك تشوف هاد الوصفة تروح ديرها. هيا هنايا جبت كاسرونه صغيرة درت فيها مغرف تاع الدهان، من بعد نزيد عليه مغرف تاع فرينه، نحمصهم مليح مليح، ومن بعد نزيد زوج كيسان تاع الحليب كما راكم تشوفوا خياتي. واللي ما تبغيش البيشاميل ما ديرهاش، تكتفي غير بالبطاطا والكفته وال fromage râpé. يعني هاد البيشاميل ماشي ضروري، اختياري، الا ياكلوه ولادك والزوج تاعك ديريه، ما ياكلوهش ما ديريهش. من بعد على هذاك الحليب تزيدي مغرف تاع fromage tartiné. بغيت نسيي تاني في هاد ال bol الصغير، درت في هاد ال moule الكبير وشوية درتها في هذاك ال bol الصغير نشوف كيفاش تخرج. اول مرة رايحة ندير فيه في هاد ال moule خياتي. نديرو من التحت كما راكم تشوفوا شوية بيشاميل، من بعد نزيد نستف البطاطا، فوق البطاطا نديرو الكفتة ونديرو البيشاميل، وفوق البيشاميل نديرو ال fromage râpé. من بعد نعاودو نفس الطريقة. انا الكفتة هنايا ما عنديش بزاف البنات، يعني شغل غير كذبت عليها، هذا مكان باش تجينا بنينه وصاي. هي ماذا بك تكون عندك الكفتة بزاف باش تغطي لك كاع هذيك البطاطا. مع زدت قسمت شوية هنا وشوية هنا معليش. من بعد عاودت نفس الطريقة ودرت ال fromage râpé من الفوق وندخلها لل four. البنات راني خرجتها من ال four، شوفوا كيفاش جات مفرمجه. الله الله. هيا دوكا راح نحط العشاء.. صباح الخير، كي راكم؟ هذا اليوم الثاني. هنايا راني نشرب في قهوتي مع حبه تاع الكرواسو هذه سخنتها تاع البارح. هيا راني نتقهوى غير وحدي، ولادي مازالهم راقدين، قلت لهم غير الشبعوا رقاد، باقي لكم هاد اليومين هيا وتبدا لبكرة. بدا العد التنازلي البنات، نطلبوا لهم ان شاء الله التوفيق والنجاح في الدراسة تاعهم. صاي قلت لهم 4 شهور وانتم ترقدوا، 4 شهور وانتم تلعبوا، 4 شهور وانتم اللي منا رديتوه لنا منا. هيا صاي جا وقت الكد والجد، وقت القراية دروك، وقت الصح. خواتاتي راني مع الطوي تاع القش، هذا القش تاعي دوك نستفو في الخزنة. هيا نكمل مع تاعي عاد ونروح تاع الولاد. ما تفرط ليه، جيب لهنا، جيب وجيب. علاش راك تفرط؟ واش انا نطوي وانت تفرط؟ نجيب لهنا. القش خملت الناموسيه، بدلت la housse. هيا صاي. مالك؟ وين راها؟ روحها هي تجبدها له. فطور خواتاتي راني دايرة العدس، راكو تسمعوا في الكوكوط. هذا القش الموسخ دوك نهودو لتحت نديرو في الماشينه. نروح نفقد الكوكوط. هنايا درت السلطة اللي موجدتها، درت حبات تاع البيض يتغلاو. انا عندي mon mari يحب البيض المغلي مع العدس، كي ندير العدس يقول لي ديري لي البيض المغلي. هذا غادي ندير فيه طماطيش خوطي. فطورنا خواتاتي، العدس تاعنا راه واجد. روح منا ضيا يا طبس تاعك. يا خواتاتي وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في رواحكم ونهاركم مبروك. مع السلامة وفي امان الله. باي باي. باي باي.